في الماتش ديال الميريكان والبوسنه، مهاجم ديال الميريكان شد بطاقة حمراء، يعني غيتوقف ماتش وما غاديش يلعب ماتش ديال بلجيكا. اليوم الاتحاد ديال الفيفا كيلغي البطاقة الحمراء على المهاجم ديال المنتخب الامريكي، كيلغيها وكيقول لك غيأجلوها حتى الماتش الاخر، يعني غادي يلعب الماتش ديال بلجيكا. الاتحاد البلجيكي رفض ورفع دعوه، قال لك لا، ما خاصهمش يديروا هذا الشيء، خاصهم يلتزموا بالقوانين. الاتحاد الفرنسي ما سكتش وقال لهم خاصكم تحيدوا بطاقة صفراء على اوليزي، وخاص حتى المنتخب المغربي والجامعة المغربية تيتحرك باش يحيدوا البطاقات الصفراء على اللعابه ديال المغرب. اللعاب ديال امريكا شد حمراء في الماتش ديال البوسنة والماتش ديال بلجيكا ما خاصش يلعب، ولكن الاتحاد ديال الفيفا حيد عليه البطاقة الحمراء. وترامب خرج واحد الرسالة وقال كيشكر في الفيفا. واحد السؤال اللي عندي، واش الفيفا واش منظمة كتجذب الكره لقدام ولا مجرد منظمة ربحية؟ وخلي على رد الفعل ديالو فاش كيربح المغرب. المهم ترامب كيصيفط واحد ال message في تويتر وكيهنئو.